السلام عليكم. 12 بوحمرون. المهم غنبداو بالوداد. الوداد اليوم خرج كريم مراد في راديو مارس تيقول لهم باللي الوداد ما كتمثلش المغرب. علاش؟ قال لك حيت ديك الفلوس اللي غادي تشد ما غاديش تقسم مع الاندية ديال المغرب باش زعما تكون كتمثل المغرب. واخا، المهم ماشي مشكل، حنا متفقين معاك اسيدي، حنا كنمثلوا راسنا. حنا اللي خسرنا خسرنا راسنا، ربحنا راسنا. اللي ربحنا ب8 ما تنسبوش ليكم، واللي خسرنا ب8 ما تقولوش راه تشوهنا، شوهتوا المغرب. دابا حيت الوداد اللي خسرت غيقولوا شوهتوا بينا، الا ربحنا تقولنا الانجاز ديالكم. هذا من جهة. من جهة اخرى دابا المنتخب اللي كيمثلنا كاملين باش كيربح الفلوس كيقسم على البطولة ديال المغرب، كيعطيهم الفلوس على الاندية. دابا المغرب باش مشى ل coupe du monde خدا ديك المنحة، مشى عطى الوداد وعطى الرجاء وعطى الجيش، حيت هو كيمثلنا كاملين. المهم هذا الكلام الرياضي ما غاديش نهضروا عليه. من جهة اخرى التشكيلة تاع وليد الركراكي، شي لعابه عيط عليهم صراحة تقدر تركبهم tournoi ديال كينغز ليغ تديهم يلعبوا مع الياس المالكي. ما يمكنش تعيط على عبقار ولا الياميق وتعيط على سنادي زرق شديره pro max وتعيط على ماسينا تعيط على العسال. زعما شنو باش كتعيط هاد اللعابه؟ شنو بغيت تخلي على l'Afrique ولا بغيت تزعمهم عليك؟ انا بغينا الركراكي يبقى، ولكن ما يبقاش هاد اللعاب بحال هادو. سبحان الله العظيم ما عرفتش علاش كتعيط عليهم بصراحة. انا بنادم كتعيط على ماسينا ساهله، الياميق ما كيلعبش مع الفرق. شو عبقار ما تنشوفوش معيط عليه، زعما شنو الاضافة اللي يقدر يدير شي حاجة؟ زعما الشوفه ديالك حنا ماشي بحال الشوفه ديال الناس. اما تقدر دير غوارديولا وجيب انشيلوتي داكشي بلا ما تقولوا. شوف اقول لهم انا غنتقاتل على coupe d'Afrique ونحاول نجيبهم، بلا ما تحاول تركب على شي واحد ودير ال buzz داكشي بلا خاطيك منه. حيت لا غوارديولا ولا انشيلوتي غادي يجيو للمغرب، حيت ال salaire ديالهم ما غاديش يقدروا يخلصوا به الجميع. راه دابا انت كتاخذ 6 مليون، المغاربة تياخذ 60 4 الطوموبيلات، وغيجي غوارديولا ياخذ 4 مليار ويقول لك السهلة، حيت حنا راه شعب حكار. المهم نتمناو الوداد تربح اليوم مع سيفيا وتمثل الوداديين احسن تمثيل. الوداديين كتمثل حتى شي واحد، حنا حيت انا كودادي الوداد كتمثلني بوحدي. خسرت راه انا اللي غادي نتفقص ويبقى فيا الحال. ربحت انا اللي غنفرح، حيت واحد اخر اللي ربحت الوداد غادا تفقصوا. اذا راه ما كتمثلش كلشي. والسلام عليكم.